في فجر مشحون بالتوتر، دوت أولى الانفجارات لتعلن رسمياً بداية الحرب التي ظل العالم يترقبها لسنوات. واشنطن وتل أبيب تطلقان أعنف عملية عسكرية مشتركة ضد إيران في هجوم غير مسبوق استهدف قلب النظام الإيراني ومفاصله الحيوية، ورد إيراني كاسح يهز عواصم الشرق الأوسط بلا استثناء. الصواريخ تنهال على القواعد الأمريكية في الخليج، صافرات الإنذار تمزق سماء تل أبيب، الملاجئ تفتح بالملايين، ومضيق هرمز يغلق ليضع الاقتصاد العالمي كله على حافة الانهيار. الشرق الأوسط يقف اليوم عند مفترق تاريخي، طريق لا عودة. فما الذي حدث خلال الساعات الأولى من اندلاع الحرب؟ كيف بدأت الضربة؟ كيف ردت إيران؟ وماذا ينتظر المنطقة في الساعات القادمة؟ تابع معنا هذا التقرير حتى النهاية. بداية الضربة: عملية Operation Epic Fury. في عملية عسكرية خاطفة أطلقت عليها واشنطن وتل أبيب اسم Operation Epic Fury، شنت الولايات المتحدة وإسرائيل هجوما جويا مكثفا استهدف عشرات المواقع العسكرية والسيادية داخل العمق الإيراني. الغارات شملت طهران، إصفهان، كرج، قم ومناطق استراتيجية أخرى، وضربت منشآت تصنيع الصواريخ البالستية، مخازن الذخيرة الاستراتيجية، مراكز القيادة والسيطرة، مواقع استخباراتية عالية الحساسية. وأعلن الرئيس الأمريكي أن الهدف من العملية لا يقتصر على تدمير البرنامج النووي، بل يتجاوز ذلك إلى شل القدرات العسكرية الإيرانية وإضعاف النظام الحاكم، تمهيداً لإعادة تشكيل المشهد السياسي في طهران. مصادر عبرية أكدت استهداف مواقع قريبة من مقر المرشد الأعلى علي خامنئي، إضافة إلى مواقع قيادية حساسة تابعة للحرس الثوري، في محاولة واضحة لإحداث زلزال في هرم القيادة الإيرانية. اغتيالات وضرب الرأس. التقارير تحدثت عن استهداف مباشر لكبار قادة الحرس الثوري ومسؤولين بارزين في الملف النووي، وسط تضارب الأنباء حول مصير المرشد الإيراني نفسه. مصادر استخباراتية رجحت نقل خامنئي إلى موقع سري شديد التحصين، في حين أكدت وكالات دولية مقتل عدد من القيادات العليا، وهو ما يمثل أقصى ضربة لبنية النظام منذ قيام الجمهورية الإسلامية. هذه الضربات لم تكن مجرد قصف عسكري، بل محاولة لقطع رأس النظام وإغراقه في فوضى داخلية شاملة. الرد الإيراني: دقائق قلبت الموازين، لكن طهران لم تنتظر طويلا. بعد دقائق فقط من الضربة الأولى، أطلقت إيران موجات متتالية من الصواريخ البالستية عالية الدقة في أكبر رد عسكري مباشر لها في تاريخ الصراع. الصواريخ استهدفت قواعد أمريكية في قطر، الكويت، البحرين، الإمارات، السعودية، وضربت على وجه الخصوص قاعدة العديد الجوية، قاعدة الظفرة، قاعدة علي السالم، الأسطول الخامس الأمريكي في البحرين، وقاعدة الأمير سلطان في السعودية. دوي الانفجارات هز العواصم الخليجية وأغلقت الأجواء بالكامل، فيما سقط أول قتيل مدني في الإمارات بعد سقوط شظايا صاروخية في منطقة سكنية في أبو ظبي. إيران أعلنت تدمير رادار أمريكي استراتيجي مخصص لتتبع الصواريخ البالستية في قطر، في ضربة نوعية اربكت أنظمة الإنذار المبكر الأمريكية. السوداء: صاروخ يغير قواعد اللعبة. وفي تطور خطير، سقط صاروخ إيراني في مدينة السوداء جنوب سوريا، مخلفا قتلى وجرحى، ما يؤكد أن نطاق المعركة تجاوز حدود الأطراف المباشرة. الرسالة كانت واضحة: أي أرض في الشرق الأوسط قد تتحول إلى ساحة قتال مفتوحة. وهان الاهتباس الحراري: سلاح إيراني الأخطر. وفي أخطر تصعيد اقتصادي في العالم، أعلنت إيران إغلاق مضيق هرمز، الممر البحري الذي يعبر منه أكثر من 35% من نفط العالم. هذا القرار لم يكن عسكريا فقط، بل إعلان حرب اقتصادية عالمية يهدد بإشعال أزمة طاقة حانقة ورفع أسعار النفط إلى مستويات قياسية. ببساطة، إيران ضغطت على الزناد الذي يمسك برقبة الاقتصاد العالمي. محور المقاومة يدخل المعركة.
التصعيد لم يبقى محصورا بين واشنطن وطهران. في العراق أعلنت فصائل مسلحة استعدادها الكامل لضرب القواعد الأمريكية. في اليمن الحوثيون يلوحون بإغلاق البحر الأحمر وباب المندب. في لبنان حزب الله يضع قواته في أعلى درجات الجاهزية، ما يعني أن المنطقة كلها على وشك الانفجار في حرب متعددة الجبهات. إسرائيل تحت القصف في الداخل. في الداخل الإسرائيلي دوت صافرات الإنذار بلا طواق. أكثر من 125 صاروخا باليستيا أطلقت باتجاه إسرائيل خلال ساعات قليلة، ورغم اعتراض معظمها إلا أن عشرات الصواريخ اخترقت الدفاعات الهوائية الإسرائيلية وضربت تل أبيب والقدس وحيفا وعسقلان. مبان سكنية دمرت، والجيش أعلن حالة الطوارئ القصوى، فيما دخل ملايين الإسرائيليين الملاجئ. المنظومات الدفاعية الإسرائيلية تواجه أكبر اختبار في تاريخها. الخلاصة: شرق أوسط جديد يولد من النار. ما نشهده اليوم ليس مجرد مواجهة عسكرية، بل محاولة لإعادة رسم خريطة القوة في الشرق الأوسط. واشنطن وتل أبيب تريدان كسر إيران للأبد، وطهران قررت أن تجعل ثمن ذلك باهظا للجميع. فهل تنجح الضربات في إسقاط النظام الإيراني، أم تدخل المنطقة في حرب استنزاف طويلة قد تغير شكل العالم؟ الأيام القادمة وحدها ستحمل الإجابة. عزيزي المشاهد، ما شهدناه اليوم على الساحة الإقليمية هو واحد من أعنف التصعيدات العسكرية في الشرق الأوسط منذ سنوات. واشنطن وتل أبيب شنت ضربات خاطفة على قلب النظام الإيراني. إيران ردت بموجات صاروخية دقيقة استهدفت قواعد أمريكية في الخليج. مضيق هرمز أغلق، والاقتصاد العالمي دخل دائرة التهديد. محور المقاومة في العراق واليمن ولبنان أصبح على أهبة الاستعداد، ما يزيد من خطر توسع الصراع إلى جبهات متعددة. فيما يخص محاولة اغتيال المرشد الأعلى علي خامنئي، التقارير لم تؤكد مقتله، وتشير إلى نقله إلى موقع آمن، بينما قتل عدد من كبار قادة الحرس الروسي. هذا الهجوم يعكس تحولاً كبيراً في الاستراتيجية الغربية، الانتقال من التهديد العسكري التقليدي إلى ضرب قلب القيادة الإيرانية مباشرة. وفي الختام، تبقى المنطقة على حافة حرب إقليمية مفتوحة، وكل ساعة تمر معها تطورات جديدة وتحركات مفاجئة. تابعوا معنا كل التفاصيل والتحليلات المستقبلية على قناة سمكري القصص، حيث نقدم لكم كل جديد من قلب الأحداث. هل سينجح الضغط العسكري في إعادة رسم خريطة الشرق الأوسط؟ أم أن الصراع سيتحول إلى حرب استنزاف طويلة الأمد؟ ابقوا معنا، القصة لم تنتهي بعد.